Hi guys، نحن اليوم جينا to a new location, to a new place. Okay. هرنا من نطاق بيروت. ايه، كانوا حاطين لنا صحنين تشيبس قبل ما نبلش، انا اكلتهم كلهم. It was so good. بحسهم بالنص اذا ما عملنا شيء. هلا نشوف حسب نعم. حسب كيف بيطلع الاكل. ايه. طيب. اذا طلع الاكل طيب عن جد قلنا شو مع انه okay it was so good. التشيبس كثير حبيتهم. هلا بدي اقول لهم اذا في اخذ معي على البيت ولا معقول يعني كنت جوعانه. قالت له جيبيهم شيبس عادي. خدي هيدا. لا، it was so good. انا اكلت from the noodles and the noodles were amazing. وهلا عم باكل from this وكمان they're amazing. ليش مخفف الصوت؟ لانه عندي social anxiety. We're literally the only people بالمطعم وال waiter ورانا. Wow. حشيلك من الفيديو. Amazing. I've never seen انت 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 بس. عليك طيبين بس over exaggerated بالحر، انه بيقولوا لك انه حر انتبهي، بس انه على فكرة لا، هن حارين. This was amazing, amazing, amazing. This is so good كمان. I highly recommend تجوا. شو اسمه؟ اسمه بامبو. It's amazing عن جد، it's very good. هلا عليه ومصطفى طبعا. Guys، جابوا لي، guys جابوا لنا ال dessert. حدوقها now. في شي solid. من فوق جوز. It's fine. بس what's that؟ كراميل. بس الابيض. شو اسمها هال مثل المهلبية؟ رز بحليب. لا لا. انت بتستطعمي هلا برز بحليب؟ انت بتستطعمي هلا برز بحليب؟ Anyways, it's good. Okay guys، بما انه طلعنا وصار في احكي. Okay, the restaurant was actually very good. The food was very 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 good. وعطونا dessert at the end which was كمان good، بس ما كنا نعرف شو هي ال dessert. It was some sort of شو قلت شو قلت شو قلت؟ مهلبية. They were so nice, they were so friendly, و the service was very fast, و the food was actually very good. ونقزني، فكرتك حدا عم يلحقني. I recommend it so much. It's like an 8.5 out of 10. انا 9 out of بعطيهم 9 for the chips اللي at the beginning. Oh my god، يا الله نسينا نسألهم عن التشيبس. شباب، انا بجيب لك بكره مثلا، بعرف. لا لا، بعرف هاللي بهدول بجيب لي اياهم فيهم الوان، انا ما بدي الالوان. مش حجيب لك الوان. انا ما بدي الوان. هلا لنقول لهم للشباب شيء. شباب، بنلاحظكم لما نكون على الشارع عم تطلعوا فينا، عم تعرفونا بس ما عم تقربوا. عادي فيكم تيجوا تطلبوا صورة عادي، ما لا، اذا شفتوني خاصة سارة. اذا شفتوني.